قيادات بجماعة الإخوان الإرهابية وعناصر من حركة حماس الفلسطينية وحزب الله اللبناني في القضية المعروفة إعلاميا بالهروب من سجن وادي النطرون. وجاء قرار التأجيل بعد طلب دفاع المتهمين رد هيئة المحكمة. اسمع لي يا دكتور مرسي، اسمع لي يا دكتور محمد. أنا سامعك يا فندم، أنا سامعك وسامع سيادة المستشار كويس. طيب اسمح لي بس. ولا يمكن أكون سامع يا دكتور سليم. أنا لا يمكن أكون سامع وأقول مش سامع. طبعا. ما زال القفص الزجاجي دفعا رئيسيا لمرسي وأعوانه، أما قضية الهروب من سجن وادي النطرون وما واكبها من أحداث قتل وتخريب وإرهاب وتهريب لم تأخذ حيزا من فكرهم. النيابة تلت الاتهامات بحق 4 متهمين جدد بالقضية، وهم محمد إبراهيم، أيمن حجازي، إبراهيم أبو عوف، ويسري نوفل. فان اتفقوا مع هيئة المكتب السياسي لحركة حماس وقيادات التنظيم الدولي الإخواني وحزب الله اللبناني على إحداث حالة من الفوضى لإسقاط الدولة المصرية ومؤسساتها تنفيذا لمخططهم وتدريب عناصر مسلحة من قبل الحرس الثوري الإيراني لارتكاب أعمال عدائية وعسكرية داخل البلاد وضرب واقتحام مباني الليمانات والسجون وتهريب المسجونين الموالين لهم الأجانب والمصريين. متهمين الحاضرين، الاتهامات المنسوبة ليهم انتوا عملتوها ارتكبتوها ولا لا؟ وكالمعتاد مرسي وأعوانه إنكار للاتهامات وهتافات جماعية بالبطلان، ورئيس المحكمة يأذن للمدعين بالحق المدني بإبداء دفوعهم. هيئة قضايا الدولة حضرت، ومطالبها من المتهمين التعويض المؤقت بمبلغ $1 مليار جراء ما اقترفوه من أعمال تخريب لمنشآت الدولة والإضرار بموازنتها. رئيس المحكمة أذن لمرسي بالكلمة. الأخير وجه رسائله المعتادة تحريضا ونفيا مختتما بالدفع بعدم الاختصاص الولائي للمحكمة، فكانت إشارة البدء لدفاعه. صاروا على نفس النمط في الحديث السياسي بحسب النيابة. شد وجذب شهدته الجلسة اختتمها دفاع صفوت حجازي والبلتاجي بطلب رد المحكمة حال عدم الاستجابة لإزالة القفص الزجاجي. قررت المحكمة التأجيل لجلسة 24/2 لاتخاذ إجراءات الرد بعد بكرة مع طلب الحاضر عن المتهمين مع استمرار حبس المتهمين. كانت البداية القفص الزجاجي والنهاية القفص ذاته. أحمد وجيه، التلفزيون المصري. قضت محكمة جنايات الإسكندرية ببراءة 6 من ضباط وقيادات الشرطة بالمحافظة في قضية اتهامهم بقتل والاشتراك في قتل المتظاهرين